عليكم، مرحبا بكم معايا. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وفي احسن الاحوال. نرحب بكامل البنات الجدد اللي التحقوا في القناه. مرحبا بكم البنات ونشكركم بزاف على الثقه. تاني نشكر اي وحده طبقت وصفه من وصفاتي وبعثتها لي على الانستغرام. دايوغ راني كل يوم نحط اون ستوري باش هكذاك وحده ما تتغشش عليا. والبنات اللي مازالوا ما حطيتش التطبيقات تاعهم سامحوني، راني غير بشويه برك وفوريا ميزور راني نحط فيهم. دونك اليوم راح نشارك معكم وصفة المقرود الجزائري التقليدي. دونك درت بعجينة واحدة، درت مقرود المول يعني مقرود مودرن. كانوا عندي زوج طلبيات دو كوموند. دونك خلطت، درت مقرود النقاش ودرت المقرود تاعنا الكلاسيكي عادي ودرت هذا تاني تاع المول. دايوغ مقرود تاعي رايح لندن يفا فواياجي. بلا ما نساو يعني المقرود الشكل يعني المثلث تاع زمان يعني. هي نفس الوصفة، راح نشوفوا معايا طريقة التحضير كاملة. درت تاني معاهم شويه عسيله ان فو مياله ماشي ان فغي ميال. مو جو في با رومبلاسي لابي. كل واحد وخدمته. جوست برك حبيت نجربها وجاني يعني ما شاء الله. دونك هذه هي. و باسكو فيت شفت لي ميساج تاعكم في فيسبوك في انستغرام، والاكثريه يعني ما شاء الله في فيسبوك كنتو كتار طلبتوني على الوصفه. درك تشوفوها معايا اون ساشون باللي جي ديجا بارطاجي افيك فو ما روسيت دو مقرود. نحط لكم لو لين اون بار دانفورماسيون. مقرود النقاش ومقرود العادي التقليدي تاعنا هي يعني سي لا ميم روسيت دو باز، جوست برك جي شونجي لا فورم. دونك فوالا. لا بات دي دات هذه هي اللي نستعمل، هي عجينه التمر الجزائريه 100% لا بريستيجيوز. هاد لا مارك يعني ما شاء الله ديروا اخدموا بها وعينيكم مغمضين. ما جو بريفير تزيدوا 1 اورو 2 اورو تشريو يعني حاجه مليحه يعني كاليتي مليحه. ولا سمول هاي ليكم سي لو غوناغ. دائما نستعملوا سوا لا سمول فين ولا سمول موين. لوزين تاعهم راهو في مارسي. ديك المره كي جزنا عليه قلت سي لا وين يديروا لا سمول الغوناغ. انا درت المتوسط لا سمول موين اللي نديروا بها البراج. دونك واش هزيت 3 كيلات دقيق متوسط مع كيله زبده. البنات اللي طلبوا لي قالوا لي امينه واش من المارك تستعملي؟ دائما نستعمل زبده بريزيدون. يعني دائما يعني الحلويات بزاف مليحه. ودركا كيما تشوفوا حطيت ل3 كيلو تاعي 3 mesures de semoule moyenne avec une mesure de beurre fondu refroidi. الزبده تاعكم يعني تكون بارده ما تكونش سخونه. وجوست برك ناكد عليكم العجينه تاع المقرود راهي ما تتعجنش. يفو با بيتريغ لا بات دو مقرود. دونك جوست برك هكا يفو ميلونجي ليجيرمون جوست باش لا سمول تاعنا تشرب كامل هذاك لو غرا pour qu'elle absorbe le beurre fondu. وهي تدي يعني الوقت ça prend un peu de temps يعني entre 10 à 15 minutes وانتوما vous frottez هذيك لا سمول entre les mains حتى تشرب كامل هذيك لو غرا. Donc voilà, jusqu'à maintenant on est bien d'accord. يعني راهي واضحه. لا بات دي دات باغ كونطخ يفو بيان بيتريغ، لازم تعجنوها مليح عجينه التمر ونسموها بالقرفه بالججرانيه تكون هكا محمصه تجي بزاف بنينه. انا ما كثرتش باسكو كاينه وحده قالت لي امينه نحب لا كانيل وما دوزيام كليونت قالت لي جام با ترو. دونك قالت لي ديري لي غير شويه. دونك سي بور سا درتهم على مرتين. مقرود النقاش ما صورتوش باسكو صورت لكم ديجا الوصفه عام الاول. دونك سا نعاود نصورها وتدي لي الوقت. دونك هذه هي كما راكم تشوفوا لهنا جي ليسي روبوزي ما بات واحد 3 سوايع 3 زور. اي ابري عاودت بللتها بالماء اللي مخلط بالماء زهر او ميلونجي افيك او دو فلور دورانجي جوست بور افوار لو غو اي لا سافور. دونك فوالا. باغ كونطخ لهنا جي با فريمون اون ميزور، درت غير شويه برك قيمت ما تلمت العجينه تاعي. وكما راكم تشوفوا لهنا ديروا ان بتي تيست، هزوا شويه عجينه وشوفوا لموها بلا بوم دو لا مان. لكن تلمت سي بون ما تضيفوش الماء. il faut pas rajouter de l'eau et si elle s'y frite encore et ben rajoutez de l'eau. Donc vraiment un petit test هكا à l'œil hein. ما كانش فريمون. و لا بات دي دات دونك قلت لكم هاي ليكم il faut bien pétrir عجنوها مليح. انا ندير فيها الزبده منها تجي بنينه وثاني تجي طريه. الزيت ما نحبش ندير باسكو العجينه تاعي كي طيب لي من بعد تولي لي يابسه.
دونك ابري كيما حبيتو. درك نرجعوا للموديل تاعنا مقرود مودرن. قلت لكم سي لا ميم غوسيت دو باز، نفس الوصفه الاصليه التقليديه، جوست برك بدلت الشكل، ويعني لا كليونط بزاف عجبها. دونك فوالا سي ليسونسيال. هذا هو لومبورت بياس ولا لو مول كيما حبيتو. البنات اللي قالوا لي امينه منين شريتيه، هذا شريته من مارشي سولاي من مارسي، لكن شفيتو في الفلوق اللي درت لكم تاع لي فاكونس ديتي تاع العطله الصيفيه. شوفوا المشتريات تاعي، قلت لكم بزاف شريت حوايج من مارشي سولاي. لهنا دونك العجينه تاعي وزنتها فيها 35 غرام، 35 غرام بار بول دو بات. و بور لي بتيت بولات تاع لا بات دي دات فيها 20 غرام، 20 غرام، يعني باش تجيكم الحبه متساويه ويجيو كامل قد بعضاهم، ماشي وحده كبيره وحده صغيره وحده عاليه وحده. دونك فوالا هذه هي. وبلا ما نكثر عليكم الهضره نخليكم تتبعوا الطريقه. فوالا جو لاس سويفر لا ميثود. وإن فوا تكملوا كامل الكميه اللي عندكم، راح تسخنوا الفور تاعكم على 200 درجه. زالي بريشوفي لو فور à 200 degrés pendant 10 minutes لمدة 10 دقائق، ومن بعد تهبطوا درجة الحرارة تاع الفرن تاعكم ل 180 درجة. après vous allez baisser la température du four à 180 degrés وطيبوا المقرود تاعكم بين 35 حتى ل 40 دقيقة. le temps de cuisson varie entre 35 minutes à 40 minutes. دونك هذه هي. ومن بعد نجوزو نشوفوا العسيله. راح نديروا ان فوميال. عندي لهنا كاس ونص. ديروا العبار اللي حبيتو، انا درت غير كميه قليله. دونك كاس كبير مع كاس متوسط سكر، ودرت معاه نفس الكاس اللي كيلت به السكر كيلت به الماء. ومن بعد ضفت له عصير ليمون، جو دو سيترون، وضفت له بشور البرتقال. جي بارفومي بال لي زيبلوشور تاع لي زورانج باش يعطيني ذوق مليح. وسورتو السيترون بزاف يعاون باش ما يوليناش كراميل. دونك voilà, le citron vraiment c'est important, comme ça devient pas un caramel. Donc voilà, في الاول النار كانت شويه متوسطه، un petit un feu moyen, et après j'ai augmenté. بعد درتها شويه قويه وطيبته pendant 25 minutes لمده 25 دقيقه. par contre j'ai pas bougé، بقيت غير نعس فيه حتى عقد شويه. هي ما تسناوش حتى يعقد ويولي ثقيل، باسكو من بعد كي يبرد راح يزيد يعقد كتر وكتر. donc il faut pas vraiment laisser le miel, il faut pas qu'il devienne vraiment très très épais, parce qu'après quand vous allez mettre dans un bocal en verre il va s'épaissir encore. donc voilà, surtout le lendemain. وهاوليكم القوام تاع العسيله تاعي فريمون جات تسخف، سورتو بارفومي à l'orange يو سيترون. واش نقول لكم ريحتها تسخف. ولا هنا دونك معاه هي سخونه، قلت نعسل بها المقروض تاعي. هي ميم كي تبرد مليح العسل لازم تدفيوه باش تشحروا المقروض تاعكم. وهاوليكم الريزولتا فينال دو مي كوموند. ان شاء الله يا ربي استفدتوا من الوصفه. سي ما فهمتوش حاجه نيزيتي با خليوها لي في التعليق. ولا بروشين فوا ان شاء الله ندير لكم لا غوسيت دي ميني برجر، باسكو طلبتوني عليها، باسكو فات المقروض بزاف طلبات عليه، سي بور سا حبيت نديره لكم اليوم وكفيني الوقت ان شاء الله وندير لكم. والله فريمون يوتيوب ما عنديش بزاف الوقت، لا غالب مع الطلبيات والخدمه، الله المستعان. ولا هنا قصيت لكم حبه باش تشوفوا كيفاش يلي بيان فوندون. سلامه، في امان الله، وفي وصفه جديده ان شاء الله. علي سلامه.